حمر. ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ احسن جميل. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. الله قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى
ونوحا لله تكبير. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إن ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني. اللهم امين. فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعت لله تكبير تكبير. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ أحمد عبد الحافظ عبد الرنكي. ما شاء الله الله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثي وإني سميتها مريم فلما
ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ أحسن جميل وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم فلما وضعتها رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر لله تكبير وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا ما شاء الله ما شاء الله الشيخ احمد عبد الحكيم يا حبيبي يا حبيبي ما شاء الله جزاك الله قالت هو من عند الله لا اله الا الله قالت هو وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عند
تكبير لله تكبير ما شاء الله يا شيخ جزاك الله حياك الله ما شاء الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء آمين آمين إنك سميع الدعاء إنك سميع الدعاء فناديه الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب إن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله مصدقا بكلمة من الله وسيدا وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين فنادته الملائكة فناديه الملائكة لله تكبير لله تكبير ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ احمد عبد الحافظ الدرنكي من المسجد
مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جليها والليل إذا يغشيها والسماء وما بليها والأرض وما طحاها ونفس وما سويها فألهمها فجورها وتقواها. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنار إذا جليها والليل إذا يغشيها والسماء وما بنيها والأرض وما طحاها ونفس وما سويها فألهمها فجورها وتقواها. الله أكبر. لله تكبير. قد أفلح من زكيها وقد خيب من دسيها. صدق الله العظيم.